طبت امريكا 9 ايام وما قدرت، وطب الشغل كله وما قدر، ولحد الان ما حد يقدر ذي قار. ذي قار ثوره، ذي قار ما حد يقدرها. ذي قار هي عاصمة العراق، عاصمة العراق هي ذي قار، وهاي كلها الاعدام. العباس ابو فاضل، هاي كلها الاعدام على اول مطار. هاي الاعدام شوفها، ما حربوا دواعش هيجي، ما حربوا دواعش هيجي. ثورنا المليونية، تحارب على مصالحها، والله وبالله. يعني الصورة بصراحة يعني نعجز أن نوصف الصورة، مليونية بكل معنى الكلمة، مليونية في ذي قار. هاي المليونية مال 4 اشهر مو مال نص ساعة، هي هاي المليونية الأولى هم للعراق. هاي المليونية بس الناصرية، مو جمعة وكل المحافظات، خلي نشوف مقتدى وغير مقتدى. لوقي لوقي العلم ايران امريكا، لوقي.